باختصار قصة اللاجئين بتمتد عبر عدة عصور وبتختلف في تفاصيلها وأسبابها حسب الزمان والمكان. صحيح بعد ظهور الدولة وتحديد الحدود ومع تقسيم العالم إلى دول مستقلة تغيرت طبيعة السفر وواجه الأشخاص صعوبات في السفر بحرية. باختصار إذا بنرجع لورا رح تختلف القصة بالكامل، وحتى المصطلحات رح تختلف، وحتى الأساسات اللي بتقيم الموضوع رح تختلف بشكل جذري. فمثلا عبر التاريخ القديم كان عندنا حرية الاختيار والتنقل، كان الإنسان بيسافر إلى الأماكن اللي هو بده إياها وهو بيحددها وبحرية تامة بدون أي حواجز أو حتى التسميات لهذا الشخص أيا كان الدافع أو المكان. بيسافر إلى مكان أكثر أمانا، أكثر راحة، أفضل للعيش، أو إذا تعرضت تجارته أو حياته للخطر. ولكن القصة تغيرت بشكل كامل لما بلشت الدول تستقل وترسم حدودها. صار الشخص اللي بيسافر لأغلب الأسباب اللي ذكرناها بينعمل له اسم، وبالأخص الشخص اللي بيسافر لأسباب أمنية هذا الشخص صار بيتسمى لاجئ. الإعلان العالمي لحقوق الإنسان اللي اعتمدته الجمعية العامة للأمم المتحدة في سنة 1948 بيأكد على حقوق الإنسان الأساسية للجميع، بنص الإعلان على حرية التنقل للفرد في اللجوء إلى أي بلد للحماية من الاضطهاد. المادة 13 من الإعلان العالمي لحقوق الإنسان بنص كمان على أنه لكل شخص الحق في الحرية في التنقل والاختيار لبلد، يعني الأفراد عندهم الحق بالتنقل بحرية وحرية اختيار البلد اللي بيرغبوا في العيش فيها أو اللجوء إليها إذا كانوا بيواجهوا أي نوع من الاضطهاد في بلدهم الأم أو بلدهم الأصلي. تعتبر هاي الحقوق جزء من الحقوق الأساسية اللي لازم يتمتع فيها الأفراد بغض النظر عن جنسية الفرد أو دينه أو أصوله. ولكن في دول فرضت قيود على حرية تنقل الأشخاص، وبتتنوع وبتختلف هاي القيود من دولة إلى أخرى، وبتتأثر بالسياسات الحكومية والأمنية والاقتصادية وحتى الاجتماعية. وبتفرض هاي القيود متطلبات الحصول على تأشيرة السفر وحتى التفتيشات الأمنية والتعقيدات البيروقراطية وتطبيق قوانين الهجرة والجوازات اللي ممكن ما تكون متاحة لكل الأشخاص. ومع هيك في توازن بين حقوق الدول وحقوق الأفراد، حيث لازم تحترم الدولة الالتزامات القانونية الدولية وضمان حقوق اللاجئين والأشخاص المضطهدين اللي بيحتاجوا لهذا اللجوء، مثل اتفاقية جنيف 1951 بشأن حماية حقوق اللاجئين. تعتبر هي الاتفاقية أحد أهم الوثائق الدولية في مجال حماية اللاجئين، وبتحدد الاتفاقية مين بيعتبروا لاجئين ومين لا، وحتى حقوقهم وواجبات الدول اتجاههم، والمفوضية السامية لشؤون اللاجئين اللي تأسست في سنة 1950 لتعزيز حماية ورعاية اللاجئين إلى توفير حلول مستدامة لحالات اللاجئين، سواء عن طريق إعادة توطين أو العودة الطوعية أو الاندماج في المجتمعات المضيفة. وبروتوكول جنيف سنة 1967 اللي بيوسع نطاق اتفاقية جنيف اللي صارت في سنة 1951، حيث بتمنح الحماية لجميع اللاجئين بغض النظر عن تاريخ مغادرتهم البلدان الأصلية. بيسمح هذا البروتوكول للدول بالتعامل بنفس الطريقة مع جميع اللاجئين بغض النظر عن جنسيتهم أو منشأهم. وكمان في مين من الدول العربية مين ساهم بهذا الموضوع، مثل اتفاقية القاهرة سنة 1969 اللي بتركز على حقوق اللاجئين في الدول العربية والتعاون معهم. في كتير دول اليوم تجذب اللاجئين بسبب الأمن والاستقرار وفرص الحياة الأفضل، ومن بين هاي الدول أمريكا، أوروبا وأستراليا والأردن وتشيلي والسعودية. ألمانيا بتعتبر واحدة من أكبر وأكثر الوجهات للاجئين في أوروبا، حيث استقبلت ألمانيا بس أكثر من 1.5 مليون لاجئ في سنة 2015 حسب إحصائيات الإعلان، لأنه بتقدم فرص تعليم وعمل متميز ونظام قوي لحقوق اللاجئين. وبنفس الوقت على الطرف الآخر ألمانيا محتاجة لقوة الشباب، سواء لسداد فجوة نقص العمال أو بناء الجيش اللي حكوا عنه في الاتحاد الأوروبي، وأنهم محتاجين هذا الجيش ولبنائه لحماية أوروبا في المستقبل، وحتى لزيادة عدد السكان اللي بيتناقص بشكل كتير كبير كل سنة. بس من المهم الإشارة أنه كل هاي الاتفاقيات ما بتمنع الدول أبدا من أنها تسكر حدودها بوجه اللاجئين أو حتى تفرض قيود على اللاجئين اللي استقبلتهم، مثل ألمانيا وسويسرا ودول تانية. حيث بألمانيا ممكن اللاجئ أنه يتقيد، ما بيقدر في بعض الحالات مغادرة المدينة اللي قدم فيها اللجوء أو حتى منعه من العمل وحقوقه الكاملة لإشعار آخر اعتمادا على قرار المحكمة أو وضع اللاجئ نفسه. على الرغم من أنه أوروبا بتستقبل عدد كبير من اللاجئين، ولكن النسبة الأكبر للاجئين منها في أوروبا، ومسألة اللاجئين تمتد إلى جميع أنحاء العالم. وفي دول بتستقبل وبتحضن عدد كبير كتير من اللاجئين، أضعاف اللاجئين اللي بيروحوا على أوروبا وأمريكا. لبنان مثلا فيها تقريبا 2 مليون مهاجر ولاجئ، وهذا بيمثل نسبة كتير كبيرة لأنه عدد السكان الأصلي في هاي الدولة 5,600,000 مواطن. ولكن ماذا لو قلت لك أكبر مخيم لاجئين في العالم هو في صحراء كينيا وبيعرف بمخيم داداب؟ هذا المخيم في شمال
شمال شرق كينيا بالقرب من الحدود مع الصومال. أسس المخيم في سنة 1991 وبيعتبر مأوى لعدد هائل من اللاجئين الصوماليين أو للاجئين الصوماليين اللي طلعوا من النزاع والجفاف والفقر في بلدانهم. مخيم داداب بيعكس حجم التحديات اللي بيواجهها اللاجئين حول العالم كله، وبيذكرنا بأهمية العمل المشترك لحماية حقوق اللاجئين وحتى تحسين ظروف حياتهم. اللاجئين الفلسطينيين المسجلين عند منظمة الأنروا بفوق عددهم 5 مليون. هدول هربوا أو بالأصح تم تهجيرهم خلال النكبة سنة 1948 وخلال النزاعات اللي تلتها وأيضا أسلافهم. حسب تقديرات المفوضية السامية لشؤون اللاجئين التابعة للأمم المتحدة، عدد اللاجئين حول العالم يزيد عن 82 مليون شخص. هذا الرقم بيشمل الأشخاص اللي تم تهجيرهم قسرا عن بلدانهم بسبب النزاعات والاضطهاد والحروب وحتى الكوارث الطبيعية. بالنهاية هدول الناس اليوم في عصرنا الحالي سموا لاجئين، بس إذا بنرجع بالتاريخ مثل ما قلنا قبل ترسيم الحدود بين الدول، الناس هي كانت بتتنقل بحرية تامة بدون أي حواجز أو تسميات، وهذا كان أمر طبيعي عبر تاريخ البشر. وبشأن أهمية هذا الموضوع اليوم عملنا حلقة تفصيلية كاملة في القناة عن موضوع حدود الدول وكيف وليش انرسمت بالكامل. يا ريت تشاركنا المزيد من المعلومات حول هذا الموضوع في التعليقات، وإذا عجبتك الحلقة لا تنسى تدعمنا باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. وشكرا على المتابعة. أنا عامر داوود وهي كانت القصة باختصار.